خوتي خواتاتي، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا مزيانين واحوالكم طيبه. اليوم جيتكم بواحد الفيديو جديد. اليوم غادي نتكلموا على العشبه ديال العرعار اللي معروفه بزاف ديال الناس كيعرفوا، يعني جميع الناس كيعرفوا العرعار، ولكن بزاف ديال الناس ما كيعرفوش الفوائد ديالو ولا منع العرعار اللي خاصنا نستعملو، واش العرعار ورق ولا العرعار حبوب. هاد الشجره معروفه بالثمار ديالها اللي كتشبه التوت، كتكون رقيقه. المهم انايا شريت هاد العرعار شحال هادي، ولكن ما لقيتش فيه الحبوب، لقيت غير هادي. سبحان الله خرجت لي غير وحده. هذا هو الثمار ديال العرعار، هانتوما كيفاش كيكون. هذا هو اللي عليه العماد، يعني هذا هو العرعار اللي خاصنا نستعملو، ماشي هاد الوراق. هاد الوراق راه كيستعملوا حتى هما فيهم الفوائد، ولكن ماشي بحال هذا راه مزيان بزاف. هذه هي الثمار ديالو اللي كتكون، ما هذا راه غير الوراق. هذا كنستعملوه للوصفات الوجه، الشعر، نديروه في الغسول، نديروه في الصابون البلدي. كنطحنوه حنايا كنديروا هذا في الصابون البلدي، كنديروا ديك المعلقه مع الصابون البلدي، كنديروه مع الغسول، كنسيقوا الغسول في الدار كنديروها معاه باش كتعطي داك الاخر، وكنديروه مع هذا الجسم ديالنا، كنديروه مع الحنه. ما هذا راه كيصلح لهذا نشربوه، يعني كنديروه الكيلي. المهم غادي نهضر لكم على الوصفات اللي كنستعملوها حنايا بالعرعار. هذا هو العرعار اللي تمشي تشري الوصفات اللي غادي نعطي دابا، كتشريو هذا العرعار. هذا هو، هذه هي الزريعه ديال العرعار، هذا هو الثمر اللي كدير العرعار. اما هذا راه غير الوراق. الفايده الكبيره في هذا، مهم العرعار هو ماشي كيما قلت لكم بالخرب، وكنستعملوه بالوصفات كثيره، الوصفات كثيره كنستعملوا العرعار. الفوائد ديالو هو تنقيه الكلى والمثانه، كيحسن الهضم وكيطرد الغازات، كيخفف الالم ديال الروماتيزم، المفاصل، المضاد للبكتيريا والفطريات، مفيد للشعر والبشره. غادي نعطيكم واحد الوصفات هما عندي ديال الروماتيزم وعندي ديال الكلى. نعطيكم انا الوصفات اللي مجربينهم حنايا اللي كنديروهم في الدار، ما نعطيكمش نتاع يعني اللي كل واحد وكيفاش كيستعملوا، ولكن اللي كنستعملوهم حنايا. بالنسبه للروماتيزم عندنا الجداد ديالنا كنديروا قد زيت الزيتون، قد العرعار. يعني الا كان عندك الكاس ديال العرعار، الكاس نتاع زيت العرعار، كاس ديال زيت الزيتون، كنخلطوهم مزيان وكنسخنوهم غير شويه، غير يدفاو في واحد الباماغي وصافي، ماشي نديروهم فوق البوطه مباشره. كندهنوا به المفاصل ديالنا 3 ديال المرات في السيمانه، وما كنتعرضوش للبروده حيت زيت العرعار سخون بزاف. ما لقيتوش زيت العرعار دابا راه كاين المعصرات كيعصروا، يعني تعطي لهم العرعار بحال هكا، تشري العرعار كتعطي لهم يعصروه كيخرجوا لك زيت العرعار. ما عندكش ديروا زيت الزيتون وديروا فيها العرعار مطحون، طحنوا هذا العرعار وزيدوا واحد المعلقه كبيره بهذا وجوج معالق بهذا، حيت هذا كيكون ما فيهش الجهد بزاف. وطحنوهم وخلطوهم مع زيت الزيتون، وبهم كتبقاو تدهنوا. حنا كنديروه حتى للكيلي، يعني كنشربوه من يكونوا عندنا الكلاوي كيوجعونا. كنديروا 7 ديال الحبات، هادي 7 ديال الحبات، يعني هاد الزريعه كنديروا بها 7 ديال الحبات في كاس ديال الماء مغلي. كنخليوه 10 دقائق، نصفيوه ونشربوه 2 مرات في الاسبوع، مره واحده في النهار. يعني كاس في النهار كنشربو 2 مرات في السيمانه، حيتاش هو مجهد كما قلت لكم. بعدا ممنوع على النساء الحوامل والمرضعات واللي عندهم المرض المزمن، ممنوع من غير الا استشاروا الطبيب. الزيت ديالو ما نستعملوهاش، يعني ما نشربوهاش، غير نديرو غير الاستعمال الخارجي. ممنوع ندهنوا بها الجروح، يعني يكون شي واحد مجروح ويدهن بها، راه ممنوع. البشره الحساسه ممنوع. يعني نعطيكم الفوائد ونعطيكم عاود الحوايج اللي كيضرهم ما نعطيهم لكمش. هادشي اللي كنجربوه حنا عندنا في الدار، يعني اللي كنديروا به حنايا ديال الجدات ديالنا. كما قلت لكم ما تدهنوش على الجرح والبشره الحساسه، حتى هي ممنوع. اللي عنده بشره حساسه ما يديرش زيت العرعار ولا هذا. العرعار راه عنده واحد يعني هاد العشبه ديال العرعار راه عندها واحد الفوائد اللي هي كثيره كنديروها الجدات ديالنا من بكري. يعني حنايا هادو راه غير خديناهم على الجدات ديالنا. فاش الراس ديالنا يوجعنا كيديروا لنا العرعار، كيديروه لنا فوق البوطه ولا على شي مجمر هكا،
كيقولوا لنا واحد الفوطه على الراس، يعني اللي راهم يديروه كبخار، هذوك لا كانوا يديروه على النار، يعني كيديروه في مجمر وكيخليو داك البخور يطلع. انت كتشمي هذاك النيف ديالك، كيقول لك باش النيف ديالك الا كان مسدود كيتحل، ما يبقاش مسدود. يعني كانوا يديروا لنا به بزاف ديال الوصفات. المهم داكشي اللي كنستعملوه حنايا في الدار، انا راني نقول لكم داكشي اللي حنايا اللي انا نعرفو ورثتو على الجدات ديالي. دابا غادي نعطيكم واحد الوصفه للشعر. غادي ناخذوا معلقه ديال حبوب العرعر مطحونه، غادي نغليوها مع كاس ديال الماء لمده 10 دقائق، من بعد نصفيوه. وفاش كندخلوا للدوش، يعني فاش كندوشوا نغسلوا الشعر ديالنا، اخر حاجه نشلوا بها الشعر ديالنا هي هذاك الماء ديال العرعر. يعني اخر مور شامبوان ومور صافي سالينا غسلنا الشعر ديالنا، نديروا داك التشليله التاليه ديال الشعر كنديروها بالماء ديال العرعر. هو كيحارب القشره ويقوي الجذور، وحتى هذا حتى الشعر ديالنا كيولي يلمع. يعني عنده واحد الاخر مزيان بزاف، كيحد داك الدهنيات اللي كيكونوا في الشعر ديالنا كيحيدهم. الجدات ديالي كانوا يديروه في وسط الحنه. هما شفتوا الناس الكبار كيديروا الحنه بزاف للشعر، كيخلطوه مع الحنه، يديروا ديك المعلقه مع الحنه وكيخلطوه ويديروها على الشعر ديالهم. تبارك الله كتكون عندهم ديك الجدره قويه ويكون الشعر ديالهم يلمع. كنديروا هاد العمليه كنديروها 2 مرات في السيمانه. كاينه وصفه اخرى للوجه، هذه درتها انايا جربتها. يعني كان هما ما كانوش يديروا دانون مسوس، يعني ما كانش كندير، ما كان الياغورت مسوس ما كانش كاين بكري، يعني كانوا يديروه مع العسل مع هذا. المهم كندير انايا الوراق، يعني هادوما الوراق. كندير الوراق ديال العرعر مطحونين مع الياغورت مسوس، معلقه هكا داكشي اللي يكفيكم. يعني ما ديروش بزاف وتخليوه في شي بواطه ولا. ديروا معلقه ديال العسل طبيعي، الا ما كانش ديروا غير العادي. الا بغيتو ديروا شي حاجه ديال ما ورد هكا ولا، يعني لكم الاختيار. نتوما بغيتو تزيدوا شي حاجه ما عندكم تزيدوا. نزيدوا نخلطوه مزيان، خلطوه انا كنخلطوه مزيان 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 وحتى يطلق بحال السلوكه هكا، كيطلق بحال السلوك. فاش يطلق كنديروا على الوجه لمده 15 دقيقه. كنديروا الوجه ديالي لمده ديال 15 دقيقه ونغسلو بالماء دافي. ومن بعد من الماء دافي كندير شويه ديال الماء بارد ونغسل، نشلل باش داك المسام يتبلعوا ما يبقاوش مفتوحين. وغادي يعطينا واحد النضاره للوجه، وكتحسوا بالوجه ديالكم مرطب بزاف. ديروا شي كريم هكايا، ويعني فاش تكونوا خارجين ديروا هذا لي كرون صافي ما كتحيدوا العرعر، ديروا واحد شي كريم هكا خفيف ديروه على الوجه ديالكم وصافي. المهم الا كانت هاد الوصفات نفعتكم، نتمنى تستعملوها وغادي تنفعكم بزاف. الا وصلتوا حتى لهنا، عشبه العرعر هي راها احسن عشبه انا كنستعملها للوجه دائما. المهم الا وصلتوا حتى لهنايا، ديروا واحد لايك واشتركوا في القناه، ومرحبا بكم معايا في اي فيديو كان. واي حاجه نفعتني انايا غادي نديرها نشاركها معكم. والسلام عليكم، مع وصفه اخرى جديده ان شاء الله. بسلام.